مرحبا بكم في رحلة استكشافية تأخذنا إلى أعماق التاريخ والخيال، حيث نغوص في لغز مدينة أتلانتس المفقودة. هل كانت هذه الجزيرة الأسطورية التي يتكلم عنها الفيلسوف اليوناني أفلاطون حقيقة تاريخية أم مجرد حكاية رمزية؟ في هذه الحلقة سنتتبع أصول القصة ونستعرض النظريات المتنوعة التي حاولت تفسير وجودها، ونبحث في الأدلة التي قدمها العلماء والباحثون على مر العصور. ندعوكم للاشتراك في قناتنا لمتابعة المزيد من المحتوى المثير، ولا تنسوا كتابة آرائكم في التعليقات أدناه. هل تؤمنون بوجود أتلانتس أم أنها مجرد أسطورة؟ لطالما كانت القصص عن المدن المفقودة والأراضي الغامضة جزءاً من مخيلة البشرية، لكن لا شيء يضاهي الغموض الذي يحيط بأتلانتس. إنها ليست مجرد أسطورة، بل هي واحدة من أعظم الألغاز التي حيرت العلماء والمؤرخين على مدى قرون. فمنذ أن تحدث أفلاطون عن هذه المدينة العظيمة التي اختفت فجأة في أعماق المحيط، والعالم يسعى لكشف حقيقتها، هل كانت أتلانتس حضارة متقدمة فعلا أم مجرد خيال فلسفي؟ في هذا الوثائقي سنغوص في أعماق التاريخ والعلوم لنحاول حل هذا اللغز. أول إشارة معروفة لأتلانتس إلى الفيلسوف الإغريقي أفلاطون الذي تحدث عنها، حيث وصفها بأنها جزيرة ضخمة تقع خلف أعمدة هرقل، وهو الاسم القديم لمضيق جبل طارق. وفقاً لما كتبه، كانت أتلانتس موطناً لحضارة عظيمة متقدمة عسكرياً وتقنياً، لكنها غرقت في البحر بسبب غضب الآلهة بعد أن أصبحت متغطرسة وفاسدة. كان أفلاطون يصف أتلانتس بأنها مجتمع متطور للغاية، يتميز بشبكة معقدة من القنوات المائية وهندسة معمارية متقدمة واقتصاد مزدهر يعتمد على الموارد الطبيعية الوفيرة. كما أشار إلى أن المدينة كانت محاطة بحلقات دائرية من الماء والأرض، مما أعطاها طابعاً فريداً لم يشهد له مثيل في العالم القديم. لكن السؤال الذي يطرح نفسه هو: هل كان أفلاطون يسرد حقيقة تاريخية أم أنه استخدم هذه القصة كأداة فلسفية لنقل رسالة معينة؟ بعض الباحثين يعتقدون أن أفلاطون لم يكن يروي أحداثاً حقيقية، بل كان يحاول تحذير المجتمع الإغريقي من مخاطر الغرور والطغيان. ومع ذلك هناك من يرى أن وصفه لم يكن مجرد خيال، بل استند إلى تقاليد وقصص قديمة نقلها من مصادر أقدم، ربما من المصريين أو الفينيقيين. لم يتوقف البحث عن أتلانتس. ظهرت نظريات متعددة حول موقعها المفترض، حيث يعتقد بعض العلماء أنها كانت في المحيط الأطلسي، بينما يظن آخرون أنها ربما تكون جزءاً من البحر الأبيض المتوسط. ومن بين الفرضيات الأكثر شيوعاً تلك التي تربط أتلانتس بجزيرة سانتوريني اليونانية التي شهدت انفجاراً بركانياً هائلاً قبل آلاف السنين أدى إلى تدمير حضارة مينوان التي ازدهرت هناك. يعتقد بعض الباحثين أن هذا الانفجار البركاني قد يكون المصدر الحقيقي لقصة أتلانتس، حيث أدى إلى موجات تسونامي مدمرة غمرت المدن الساحلية. لكن هناك أيضاً نظريات أكثر إثارة، مثل تلك التي تشير إلى أن أتلانتس قد تكون مدفونة تحت الجليد في أنتاركتيكا، أو ربما في مناطق مجهولة من قاع المحيط. رغم كل الجهود المبذولة، لم يتم العثور على دليل قاطع يؤكد وجود أتلانتس كمكان حقيقي. ومع ذلك تستمر الأبحاث والتنقيبات، مستعينة بأحدث تقنيات الاستشعار تحت الماء وصور الأقمار الصناعية، في محاولة لفك هذا اللغز المستمر منذ أكثر من 2000 عام. هل كانت أتلانتس حضارة متقدمة فعلاً؟ إذا كانت أتلانتس قد وجدت حقاً،
فكيف يمكن أن تكون حضارتها متقدمة؟ وفقاً لما ذكره أفلاطون، كانت تمتلك تكنولوجيا وهندسة معمارية متطورة مقارنة بما كان معروفاً في العصور القديمة. تحدثوا عن معابد ضخمة مغطاة بالمعادن النادرة، أنظمة ري متقدمة، وقوة بحرية لا تضاهى. هذا الوصف دفع البعض للاعتقاد بأن أتلانتس كانت أكثر تطوراً من الحضارات التي عاصرتها، وربما حتى أكثر تقدماً من بعض المجتمعات التي جاءت بعدها بقرون. لكن ما مدى صحة هذه الادعاءات؟ إذا قارناها بحضارات معروفة مثل مصر القديمة، بابل، وحضارة المايا، نجد أن هذه الحضارات حققت إنجازات هندسية مذهلة دون الحاجة إلى تقنيات خارقة للطبيعة. فقد تمكن المصريون من بناء الأهرامات، واستطاع البابليون تطوير أنظمة ري متقدمة، كما حققت حضارة المايا فهماً دقيقاً لعلم الفلك والتقويم. لذا إن كانت أتلانتس قد وجدت، فمن المحتمل أنها لم تكن أكثر تقدماً من هذه الحضارات، ولكن ربما كانت تمتلك بعض الابتكارات الفريدة التي جعلتها تبدو متفوقة في نظر أفلاطون. هناك فرضيات أخرى تدعي أن أتلانتس ربما كانت أول حضارة استخدمت نوعاً من الطاقة غير المعروفة، استناداً إلى تفسيرات حديثة للنصوص القديمة. ولكن لا يوجد دليل علمي يدعم فكرة أن حضارة قديمة امتلكت تكنولوجيا متقدمة إلى حد يتجاوز ما كان معروفاً في ذلك الوقت. إذا كانت أتلانتس حقيقية، فما الذي أدى إلى زوالها؟ أفلاطون ذكر أن المدينة غرقت في يوم وليلة واحدة بسبب غضب الآلهة، لكن التفسيرات الحديثة تقدم نظريات علمية أكثر واقعية. إحدى الفرضيات الأكثر قبولاً هي حدوث زلزال أو انفجار بركاني هائل. فعلى سبيل المثال، يعتقد أن جزيرة سانتوريني قد شهدت انفجاراً بركانياً كارثياً في الألفية الثانية قبل الميلاد، أدى إلى تدمير حضارة مينوان التي كانت مزدهرة هناك. وقد يكون هذا الحدث هو المصدر الحقيقي للأسطورة، حيث أدت الكارثة إلى موجات تسونامي ضخمة أغرقت المدن القريبة. هناك أيضاً فرضية أخرى تتحدث عن تغيرات مناخية وارتفاع مستوى البحر. فمن الممكن أن تكون أتلانتس قد بنيت على أراضٍ منخفضة تعرضت لاحقاً للغرق بسبب تغيرات طبيعية في المناخ أو ذوبان الجليد. أما النظريات الأكثر جدلاً فتشير إلى أن أتلانتس قد تكون جزءاً من قارة مفقودة مثل ليموريا أو مو، والتي يعتقد أنها غرقت في المحيطات بسبب تغيرات جيولوجية عميقة. لكن هذه الأفكار لا تستند إلى أدلة علمية كافية، بل تعتمد غالباً على تفسيرات خيالية وأساطير قديمة. ورغم مرور آلاف السنين، لا تزال الأسئلة قائمة: هل كانت أتلانتس مدينة فعلية أم مجرد رمز لفكرة فلسفية؟ وإذا كانت قد وجدت، هل كانت حقاً متقدمة كما يقال؟ حتى الآن لا تزال أتلانتس واحدة من أكثر الألغاز المثيرة في التاريخ، والبحث عن حقيقتها مستمر. مع تطور العلم والتقنيات الحديثة، ازداد الاهتمام بالبحث عن أتلانتس. استخدمت فرقاً من علماء الآثار وعلماء المحيطات تقنيات متقدمة مثل المسح الجيولوجي تحت الماء، والتصوير بالأقمار الصناعية، والسونار ثلاثي الأبعاد، في محاولة للكشف عن أي دليل قد يشير إلى وجود حضارة غارقة تتوافق مع وصف أفلاطون. إحدى أبرز المحاولات كانت في المحيط الأطلسي، حيث يعتقد بعض الباحثين أن أتلانتس ربما تكون قد غرقت قبالة سواحل جزر الأزور، وهي أرخبيل بركاني تابع للبرتغال. يعتقد مؤيدو هذه النظرية أن هذه الجزر قد تكون القمم المتبقية من قارة مفقودة، لكن لا يوجد دليل أثري يثبت وجود حضارة قديمة هناك. كما ركزت أبحاث أخرى على البحر الأبيض المتوسط، وخاصة في منطقة سانتوريني،
حيث أظهرت الاكتشافات الأثرية في جزيرة أوكروتيري بقايا مدينة مينوانية متطورة كانت تضم بنى تحتية متقدمة مثل شبكات صرف صحي ومنازل متعددة الطوابق، مما جعل البعض يربطها بأسطورة أتلانتس. لكن رغم التشابهات، فإن سانتوريني لم تكن جزيرة دائرية محاطة بحلقات مائية، مما يجعل فرضية تطابقها مع أتلانتس محل شك. أما في منطقة بحر الشمال، فقد كشفت الأبحاث عن بقايا أرض مغمورة تعرف باسم دوغرلاند، والتي كانت مأهولة بالسكان خلال العصر الحجري قبل أن تغمرها المياه بسبب ارتفاع مستوى البحر. رغم أن هذه المنطقة لا تتطابق تماما مع وصف أفلاطون، إلا أنها تقدم دليلا على إمكانية وجود أراضٍ مأهولة اختفت تحت الماء بمرور الزمن. النظريات البديلة: هل كانت أتلانتس استعارة فلسفية؟ على الرغم من كل الجهود المبذولة، لا يوجد حتى الآن أي دليل قاطع على أن أتلانتس كانت مدينة حقيقية. لذا يعتقد بعض المؤرخين أن أفلاطون لم يكن يتحدث عن مكان واقعي، بل كان يستخدم أتلانتس كأداة رمزية لنقل فكرة أخلاقية أو فلسفية. في الفلسفة الإغريقية، كان أفلاطون مهتما بقضايا العدالة، الحكم المثالي والفساد. في هذا السياق، يرى بعض الباحثين أن أتلانتس لم تكن سوى مجتمع خيالي استخدمه أفلاطون ليحذر من مخاطر الغرور والطغيان، تماما كما فعل في كتاباته الأخرى مثل الجمهورية، حيث وصف مدينة فاضلة مثالية. دليل آخر على هذه الفرضية هو أن أفلاطون لم يذكر أتلانتس في أي من كتاباته الأخرى، ولم يشر إليها أي مؤرخ إغريقي آخر في عصره أو في الفترات التي تلت ذلك. لو كانت أتلانتس مدينة حقيقية وعظيمة كما وصفها، فمن المفترض أن نجد إشارات لها في النصوص التاريخية الأخرى، لكن هذا لم يحدث. لماذا لا يزال لغز أتلانتس حياً حتى اليوم؟ رغم مرور أكثر من 2000 عام على طرح قصة أتلانتس، لا تزال هذه الأسطورة تحظى بشعبية كبيرة، ويرجع ذلك إلى عدة أسباب، منها الغموض والإثارة. فكرة وجود حضارة متقدمة اختفت فجأة تثير الفضول وتجعل الناس يتساءلون عن احتمالات وجود أماكن مفقودة لم يتم اكتشافها. بعد البحث عن المجهول، العلماء والمستكشفون لا يزالون يكتشفون أسراراً جديدة عن الحضارات القديمة، مما يعزز الأمل في إمكانية العثور على أتلانتس يوماً ما. التأثير في الثقافة الشعبية: ظهرت أتلانتس في العديد من الأفلام، الكتب والألعاب، مما جعلها جزءاً من المخيلة الجماعية للبشرية، وأبقى على الأسطورة حية في عقول الناس. ورغم أن الأدلة العلمية لم تؤكد وجود أتلانتس، فإن لغزها لا يزال قائماً، وسيظل البحث مستمراً سواء في أعماق المحيطات أو بين صفحات التاريخ، لمحاولة كشف الحقيقة وراء هذه المدينة الغامضة.